اجتهدوا أيها الأحبة الكرام، فقد مضى من رمضان النصف، وها أنتم دخلتم النصف الآخر، وتلك الأيام نداولها بين الناس. وقد صدق الله يوم قال أياما معدودات. يقول ابن القيم وابن الجوزي رحمهم الله تعالى: الله ذكر الأيام المعدودات في رمضان لأن الناس تعدها، يعدون رمضان، اليوم راح 1 راح 2 راح 3 راح 15 16. فالله يريد أن يخبرك إياك أن يسرق منك عمرك، لا ينسرق منك رمضان ويأتي قطاع الطريق، إما الهوى أو الشيطان أو النفس أو الملهيات أو غيرها من الفتن، ثم تضيع عليك الشهر. ونحن سنقبل على أيام مباركات عظيمات. العاقل الذي يتغانمها منذ أن دخل الشهر من صام رمضان إيمانا واحتسابا، النتيجة إيش؟ غفر له. طيب يمكن يقول بعضنا: حنا يقولون الأسبوع هذا أطول نهار مر على السعودية 15 ساعة، وفي بعض المناطق خاصة في الجنوب 15.5 ساعات النهار. يمكن يقول واحد: والله ما أقدر أتحمل صيام 15 ساعة إيمان واحتساب. في فرصة أخرى: من قام رمضان إيمان واحتساب. الشيخ وفقه الله قرأ في حدود الساعة، ساعة وشوي، لا شيء. ثبت أن النبي في غير رمضان أنه صلى، قرأ البقرة وآل عمران والنساء في ركعة واحدة، قرابة 5 أجزاء في ركعة واحدة. والله يناديه: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو ينقص منه قليلا. وفي نفس السورة في آخرها: إن ربك يعلم أنك تقوم إيش؟ أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه. حنا لا قمنا لا نصفه ولا ثلثه ولا ساعة. ولذلك يحتسب الإنسان إيمانا واحتسابا. ما في مشكلة أسمع الشيخ يقرأ 1.5 ساعة وأجلس أستمع كلام عن القرآن. هذا هو شهر رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. نتدارس القرآن ونتعلم القرآن. شهر في السنة نفرغه كله من أول يوم الله إلى آخر يوم لله، مع أن حياتنا كلها لله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لمن؟ لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت. الفرصة الأخيرة: من قام ليلة القدر، يعني قد تفوتك ليلة لأي سبب، لكن من قام ليلة القدر كأنه يستحثك على أن تجتهد في العشر إيمانا واحتسابا، غفر له ما تقدم من ذنبه. في الحديث: وأن لله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة، ويعتق في ليلة القدر أكثر من كل ليلة، ويعتق في آخر ليلة من رمضان ما لم يعتق في رمضان كله. وصدق رسولنا عليه الصلاة والسلام: رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف من ذكر 3 أصناف، لكن صنف منهم من أدرك رمضان ولم يغفر له. فرصة يجيك رمضان بهالفتوحات والكرامات والنفحات ويطلع دون أن يغفر لك، هذه مصيبة. نسأل الله أن يغفر لنا ذنوبنا ويستر عيوبنا. نشكر صاحب الفضيلة.